السلام عليكم. عندنا اليوم غراتان تاع بطاطا مهروسة بالدجاج من قناة آية أسيل TV. في المقلة ديري زيت، بصلة كبيرة مرحية رقيق، خليها تذبل مليح، ومن بعد زيديلها نص صدر دجاج مقطع صغير، ثوم مهرس، قيس ما يطيب نص طياب زيديلو حبة طماطم متوسطة مسكرفجة ومغرفة صغيرة طماطم مصبرة، معدنوس وكزبر مقطعين، ملح وفلفل كحل عكري وفلفل أحمر حار، زنجبيل وكزبر. خليهم يتقلاو bien، ومن بعد زيدي لهم قيس نص كاس ماء اذا كانت ناشفت لك، وغطيها على نار هادية يطيب الدجاج، ومن بعد نشفيها شوية. احكمي بطاطا مقطعه غليها في ماء مع شوية ملح، زيدي لها نص مغرفه كبيرة مارغرين، ثوم، ملح، فلفل كحل، حبات فرماج، وعبزيها مليح، ومن بعد زيدي لها معدنوس وكزبر مقطعين، خلطيها bien، وبعد ما تبرد زيدي لها زوج بيضات وخلطيهم مليح. احكمي ال plat تاعك، ادهني بالزيت وفرشي فيه نص كمية البطاطا، ومن بعد زيدي الحشو، ومن بعد زيدي فرماج اي نوع تحبي، انا درت شرائح، ومن بعد غطي بالبطاطا اللي بقات وديري فرماج مبشور من الفوق، دخليها ال four طيب من تحت، ومن بعد حمريها من الفوق شوية ونحيها. احكمي ال plat تاعك، ادهني بالزيت وفرشي فيه نص كمية البطاطا، ومن بعد زيدي الحشو، ومن بعد زيدي فرماج اي نوع تحبي، انا درت شرائح، ومن بعد غطي بالبطاطا اللي بقات وديري فرماج مبشور من الفوق، دخليها ال four طيب من تحت، ومن بعد حمريها من الفوق شوية ونحيها. جا القوام تاعها هايل بالنسبة للناس اللي تحب حاجة طرية ومشمخة، والذوق بزاف بزاف بنين. يعطيك الصحة صاحبة الوصفة. نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.